يا هلا والله بالشباب على قناة فيلر. اليوم بنشوف كيف نصلح مشكلة الصوت بالواتس على الآيفون. أول شي تأكد إن الصوت شغال، سوي سحب لفوق وشوف الشريط على الآخر. بعدها لا تنسى تتأكد إن وضع الصامت مو مفعل. شوف إذا كان شغال سكره، بعدين روح الآب ستور دور الواتس وشوف إذا في تحديثات. أنا عندي تحديث، شوف اضغط على زر التحديث. إذا ما زبط احذف الواتس وحمله من جديد. خلصنا معاكم فيلار، حطوا لايك واشتركوا بالقناة. تصبحون على خير، مع السلامة.